مرة أخرى رجعنا للكالكول ديال لا فونكسيون ديريفي. Après la première vidéo اللي درنا فيها 7 لي زيكزامبل ديال ليكزارسيس 1. دابا غادي نحاولوا نكملوا لي زيكزامبل اللي عندنا في ليكزارسيس ساشون انهم هما 114. داكوغ. الوغ بلا ما نذكر او من الاحسن نذكر في الحقيقه ان اي تلميذ ديريكتوم بدا في هذه لا فيديو الثانيه نورمالمون نو خاصو يبدا من لا فيديو الاولى حتى يفهم لا فيديو الاولى يدوز لا فيديو الثانيه باش يقدر يستوعب وما يضيعش الوقت شي حاجه اللي باقي ما فاهمهاش. دونك il vaut mieux انك ولدي انك بنتي تبدا بلا بروميير فيديو ديال الكالكول ديال لا فونكسيون ديريفي عاد دوز معايا لا دوزيام فيديو. داكوغ. الوغ la fonction numéro 7 عندنا f de x نعمل كيساوي 1 sur x moins la racine carrée de x plus 6x. بغينا نحسبوا لا ديريفي. bien sûr la première question que je dois me poser واش عندي مجموع واش عندي فرق واش عندي ضرب واش عندي قسمه واش عندي اس واش عندي جذر مربع واش عندي مقلوب اي انسي دو سويت. هنا عندك حاجه ناقص حاجه زائد حاجه. انت في الاول شوف الامور بهذه البساطه ما تبقاش ديرها في واحد على اكس ولا راسين ديال ما تشوفش داكشي نهائيا. شوف une partie moins une autre partie plus une troisième partie. Donc l'équivalent des trois parties c'est le moins et le plus. Donc il y a le moins et le plus عندي الحق نفكر في كل بارتي بوحدها. c'est-à-dire tout simplement هنايا f' de x غادي تكون عماسي la première partie prime moins la deuxième partie prime plus la troisième partie prime. d'accord. دابا غندوز للمرحله الثانيه. البريم عندي في 1 sur x. 1 sur x لا ديريفي ديالها شناهي سي moins 1 sur x كاري مباشره ابليكاسيون. دونك moins 1 sur x carré. عندي la racine de x prime. La racine de x prime tout simplement 1 sur 2 racines carrées de x. مباشرة bien sûr هذا الموا ما غندويش معاه. هنا عندي 1 moins 1 sur 2 racines carrées de x. La dérivée ديال 6x عدد مضروب في x. x لا ديريفي ديالها هي a اذا 6x لا ديريفي ديالها هي 6. de cette façon راني حسبت اف بريم. دونك اللي مطلوب منك في هذه المرحله اللي انت فيها دابا هو ديجا توصل بحال هاد ليزيتاب سي فريمون تري امبورطون. دونك ها هي اف بريم دو اكس احنا حسبناها. ودابا نعم اسيدي غادي نمشيو للاكزامبل الاخر اللي هو الاكزامبل 8. الاكزامبل 8 بغيت نحسب اف بريم دو اكس. شنو هي لا كيسيون اللي غنسول؟ واش عندي مجموع واش عندي ضرب واش عندي فرق واش عندي هادي راك عارف اش كاين. دونك عندي بياسه زائد بياسه ولا ان بارتي بلس اون اوتر بارتي. لا بروميير بارتي بريم بلس لا دوزيام بارتي حتى هي بريم. لا بروميير بارتي بريم شنو هي؟ لا راسين دو اكس. شنو هي الديريفي ديال لا راسين دو اكس؟ سي 1 sur 2 راسين كاري دو اكس. 1 sur 2 راسين كاري دو اكس. لا ديريفي ديال 2 x كاري. هاد القضيه ديال اللي قلت لكم قبيله عدد نضرب شي حاجه فيها اكس وبغيت دير ديريفي العدد غادي يبقى ما توشيش. شنو هي الديريفي ديال اكس كاري بور لا سانكيام فوا اللي كنشوفوها؟ اكس كاري الديريفي ديالها هي 2 اكس على بويسونس 1. داكوغ. دونك هنايا نقدر ناميليوري هاد الشيء شي شويه. غادي نجي هنا وغادي نقول لك اف بريم دو اكس تو سامبلومون اش كتساوي 1 sur 2 racine carrée de x. Ou 2 fois 2 c'est 4, donc plus 4x. هي la dérivée de l'exemple numéro 8. Alors, je passe. وصلنا la dérivée numéro 9. La dérivée numéro 9 normalement attention عندك فيها جديد. إلا طرحتي لا كيسيون واش عندي مجموع واش عندي فرق واش عندي ضرب واش عندي قسمة واش عندي أس واش عندي جذر مربع واش عندي مقلوب غتلقى أن عندك قسمة يعني عندك بسط على مقام. ملي كيكون البسط حاضر فيه اكس والمقام حاضر فيه اكس بلا ما تشاور غتمشي مباشره تطبق لا راغل نيميرو 4 اللي هي بسط على مقام. تبع معايا شنو هي لا ديريفي ديال البسط على مقام؟ هي لا ديريفي ديال البسط في المقام عادي موا البسط عادي في الديريفي ديال المقام على في كاري وما خاصكش تقلب اللعب. الا قلبتي اللعب اتونسيون اي بريم فوا في ماشي هي اي فوا في بريم وهذا ناقص هذا ماشي هو هذا ناقص هذا لحقاش الطرح ماشي تبادلي. ا ناقص بي راه ما كتساويش بي ناقص ا. بار كونطر الجمع تبادلي. الجمع تقدر تقلب ماشي مشكل. عندك ا زائد بي تقدر تكتب بي زائد ا ما عندكش مشكل. اما الطرح اتونسيون لا. دونك ضروري خاصك تبدا بالديريفي ديال البسط في المقام عادي موا البسط اللي عادي في المقام بريم على المقام او كاري. الا لاحظتي قارنتي دابا هادي مع هادي
Qui joue le rôle de U, c'est 3x. Qui joue le rôle de V, c'est x carré plus 4. Donc, application directe de la règle, f' de x. 3x prime, يعني بحال هذا دابا U prime. x carré plus 4 عادية. moins. دابا 3x هي اللي عادية x carré plus 4 prime. وبيان سور كلشي كنقسمو على المقام اللي عندي au carré. داكوغ. دونك اتونسيون، البسط بريم في المقام عادي موان البسط اللي عادي في المقام بريم الكل على المقام او كاري. دابا غادي نجاوبو على كل حاجه بوحدها. 3 اكس بريم، اذا باغي ندير ديريفي انا ندير 3 اكس. 3 اكس باش غنخدم ا اكس، دونك الديريفي ديال 3 اكس هي 3. داكوغ. اكس كاري بلس 4 ها هي 6 موان 3 اكس ما غندويش معاها لحقاش ما فيها لا بريم لا والو هنا. x carré plus 4 prime. حتى هنا لاحظ معايا x carré plus 4 prime نورمالمون بغيتي دير ديريفي ديال واحد الحاجه فيها دو بارتي، دوك لي بارتي شكون اللي جامع بيناتهم البلوس. اذا اوتوماتيكمون الا عندك حاجه زائد حاجه باغا دير بريم خاصك تفكر في كل حاجه بوحدها. سمحوا لي هنايا غادي نفتح القوس. شنو هي الديريفي ديال x كاري؟ درناها 6 المرات، هي 2 كتنزل x اس 1 دونك هي 2 x. شنو هي الديريفي ديال 4؟ زيرو بلا ما نكتبها الله يعاون 6 الكل على بيان سور المقام اللي عندي او كاري. ونصيحه الله يرضي عليك الا كان عندك المقام انت كتحسب ديريفي والمقام او كاري بلا ما تنشرو بلا ما دير شي حاجه. الا تذكرتي علاش؟ الا تذكرتي لحقاش اللي كيهمنا في اف بريم هو لو سين ديالها، الاشاره ديالها. لحقاش ملي كتكون اف بريم بوزيتيف اف كروسونس، ملي كتكون اف بريم نيجاتيف يعني ان اف décroissant. Donc tout simplement le carré il est positif. Donc pour nous في مصلحتنا نخلي لو كاري في المقام لحقاش كيبان ان المقام موجب باش يلاه نتكافى مع الوسط. داكوغ. الوغ وصلنا دابا لاف بريم الاخرى باردون اف بريم دو اكس. دابا فقط غادي نقوموا بالنشر 3 في اكس كاري هي 3 اكس كاري. دونك هادشي اللي بقى فقط دابا ديال التبسيط. 3 اكس كاري ها هي 3 في 4 هي 12 ها هي. هنا عندي موان وعندي 3 اكس في 2 اكس، 3 في 2 هي 6 اكس في اكس هي اكس كاري. دونك موان 6 اكس كاري. موان 6 اكس كاري الكل على اكس كاري بلس 4 كامله او كاري. اذا اف بريم لا فيرسيون اللي خرجنا هي بيان سور هادشي كلشي غير تبسيط. نبدا ب 12 ماشي مشكل من حقي لحقاش الجمع التبادلي. 3 اكس كاري ناقص 6 اكس كاري هي ناقص 3 اكس كاري الكل على اكس كاري بلس 4 لو تو او كاري. داكوغ. دونك ها هي لا فيرسيون ديال اش ديال لا فونكسيون نيميرو 9. وصلنا لا فونكسيون نيميرو 10. لا فونكسيون نيميرو 10 باش تبان لك مزيان ايغال 1 sur 3x. دابا حنا مع مسدي بغينا نحسبوا الديريفي ديال 1 sur 3x. في نظركم نتوما اش من قاعده غنمشي لها مباشره؟ القاعده اللي فيها 1 sur i الا كان 1 عندك في البسط والمقام فيه شي حاجه فيها x بحال هذه اللي عندنا دابا 1 sur شي حاجه دو x، شي حاجه مضروبه في x. داكوغ. دونك 1 sur 3x دابخي لا ريغل نورمالمون اللي عندي هنايا. دونك اف بريم بكل بساطه غادي نطبق القاعده موان المقام اللي عندك موان u بريم موان 3x بريم سور المقام اللي عندك كامل مرفوع للكاري. داكوغ. لو موان كيبقى حاضر. 3x بريم فين غنفكر؟ في ax دونك هي 3 سور 3x كامله او كاري. اتونسيون القواعد ديال القوى اللي قررنا الناس في الاعدادي a فوا b لو تو على بويسونس n هي a على بويسونس n فوا b على بويسونس n، بمعنى ان اذا كنضرب هاد الاس راه ديالهم بجوج. اذا 3 كاري هي 9 و x كاري هي x كاري. دونك دابا لا يخفى عليكم ان لتحت عندي 3 في 3 وفوق عندي 3، نقدر نختزل 3 مع 3 وغتبقى حاصله عندي 3 لتحت. بمعنى اخر اف بريم دو اكس اللي عندي هنا 3 مشات من الفوق بقى بلاصتها 1 و 9 هي 3 في 3 مشات في 3 بقات 3 اكس كاري. دونك هذه هي لا ديريفي اللي عندي.
La dérivée numéro 11. La dérivée numéro 11, normalement, on dit 1 sur x plus 1. Donc, c'est la même règle qu'on va appliquer. Il faut qu'on ait 1, ou le x, normalement, c'est 1 sur u. La dérivée est moins u prime sur u carré. Donc, automatiquement, on a f prime de x moins x plus 1 prime, là, x plus 1 كاملة au carré. Égal. Le moins ما غنديروش معاه. شنو هي دابا الديريفي ديال اكس بلس 1 هنايا مفروض عليك عاوتاني تصور راسك وكانك هاد لا تبغي تحسب واحد لا فونكسيون سميتها اكس بلس تحسب لها البريم. دونك اكس بلس 1 بريم بيناتهم البلس، اذا اكس غنطريطيها بوحدها و 1 غنطريطيه بوحدو. الديريفي ديال اكس شنو هي؟ الديريفي ديال اكس نعم اسيدي اشنو القاعده غنستعمل؟ ما ندوخ ما والو. ملي كتقول اصلا اكس راه بحال كتقول واحد مضروب في اكس. اذا اكس راه هي واحد مضروب في اكس. وشنو هي القاعده ديال العدد مضروب في اكس؟ ها هي. دونك اكس لا ديريفي ديالها هي ا. دونك لا ديريفي ديال واحد في اكس هي واحد. اذا لا ديريفي ديال اكس راه هي واحد. دونك ما فيها باس نزيدوها هنا. الا كان عندك اكس مباشره تقول على انها لا ديريفي ديالها هي واحد. دونك لاحظ معايا ان دابا تكتشف ان بعض القواعد تستنتج من قواعد اخرى. دونك كاينه امهات القواعد وكاينه قواعد اخرى تستنتج منها. كنبقاو نعمروا في الطابلو غير باش نفاسيليتيو الخدمه علينا. الوغ دونك لا ديريفي ديال اكس سي 1، لا ديريفي ديال 1 سي 0. دونك الفوق كله عطاني 1. ها هي. اعيد لا ديريفي ديال اكس سي 1، لا ديريفي ديال 1 سي 0. دونك نبقى عندي 1 ولكن مع هاد الموا هي موان 1. وهنايا كيف ما قلت لكم ما عمرك تنشر المقام الا كان فيه الكاري لحقاش الكاري موجب. دونك ها هي لا فونكسيون نيميرو 11. وصلنا دابا لا فونكسيون نيميرو 12. لا فونكسيون نيميرو 12 بغيت ندير لا ديريفي. اش عندي؟ واش عندي مجموع، واش عندي فرق، واش عندي ضرب؟ عندي قسمه باينه. عندي بسط على مقام و اكس حاضر الفوق و اكس حاضر التحت. النصيحه ديال قبيله شنو قاعده تخدم ليا؟ يو على في. الوغ دونك دابا الا دزنا الاف بريم دو اكس. الوغ البسط بريم 2 اكس بلس 3 بريم في المقام عادي موان البسط دابا هو اللي عادي 2 اكس بلس 3 في المقام بريم الكل على المقام او كاري. الوغ ايكال دابا شنو هي لا ديريفي ديال 2 اكس بلس 3؟ لا ديريفي ديال 2 اكس بلس 3 ديجا عندي 2 اكس بلس 3. اذا عندي المجموع. اذا كل وحده غنفكر فيها بوحدها. لا ديريفي ديال 2 اكس بلا ما نعاود نذكر عدد في اكس. لا ديريفي ديال ديك العدد. اذا لا ديريفي ديال 2 اكس هي 2. لا ديريفي ديال 3 الله يعاون زيرو. الا كان عدد بوحدو لا ديريفي ديالو هي زيرو. دونك عندي هنايا بقات مضروبه هاد 2 فاش في اكس موان 3. لاحظ معايا خاصني نعرف نستعمل لي بارونتيز. هادشي خرج ليا جوج مضروبه في هادشي. ها هو هادشي موان. هنا عندي نعمل سيدي 2 اكس بلس 3 وهنا عندي اكس موان 3 بريم. دونك عندي بيناتهم موان اكس بوحدها موان 3. دونك اكس بريم موان 3 حتى هي بريم. و اكس بريم يلاه دويت عليها شنو هي اكس بريم هي واحد و 3 ديريفي ديالها هي زيرو. بحال عندك واحد ناقص زيرو اصلا راه هو واحد. داكوغ سور اكس موان 3 او كاري ايكال. دونك هنا دابا اش غندير؟ تو سامبلومون غندير عمليه ديال النشر باش نبسط. دونك 2 فوا اكس هي 2 اكس 2 في موان 3 سي موان 6. هنايا شي حاجه في واحد هي هاد الحاجه بيان سور واحد في الضرب نقدر نستغنى عليه. ولكن هاد الموا اتونسيون هاد الفنون اللي خاص التلميذ يكون رد بالو معاها. هو كنكون فيجيلون في الخدمه ديالي حاضر مع الاقواس حاضر مع الاشارات كنجيب الاجوبه ديما لاصقه. دونك موان 2 اكس موان 3 لحقاش موان غندخل عليهم. دونك موان 2 اكس موان 3 le tout sur quoi? Sur x moins 3 le tout au carré. وتبسط هذا كنجي نتبسط 2 اكس مشات مع 2 اكس موان 6 موان 3 هي موان 9 و اكس موان 3 لو تو او كاري. لا داعي باش نشرها نخليها بحال هكا لحقاش اللي كيهمني فيها انا هو الاشاره على فونكسيون اف بريم نيميرو 12. دونك جيسبر ان هاد لي زيكزامبل حتى هما يكونوا وضحوا. دابا غنمشيو ليكزامبل نيميرو 13 في ليكزارسيس 1. لا فونكسيون اللي حنا اف دو اكس ايكال 2 راسين كاري دو اكس موان 1 سور اكس. بيان سور انت باغي تحسب اف بريم دماغك كيفاش خصو يشوف الامور؟ خصو يشوف واش عنده حاجه زائد حاجه ولا حاجه ناقص حاجه ولا حاجه في حاجه ولا حاجه على حاجه ولا المقلوب ديال شي حاجه ولا لا راسين ديال شي حاجه ولا ديك الحاجه اس ان. داكوغ دونك خاص دماغك يفهم هاد لا لوجيك ديال اش عندي هنايا. عندي حاجه موان
حاجه. Donc tout simplement lorsqu'on a u moins v u prime بوحدها moins v prime بوحدها اذا هنايا tout simplement f prime de x اش غادي تكون عام سيدي لا بروميير بارتي غنفكر فيها بوحدها بريم موان لا دوزيام بارتي حتى هي بوحدها بريم ايغال عندي هنايا دو راسين كاري دو اكس. قلت لكم الا كان العدد نضرب شي حاجه في ديال اكس نورمالمون العدد كيبقى حاضر. شرحت هادشي في لا فيديو الاولى. شنو هي لا ديريفي ديال لا راسين كاري دو اكس مباشره 1 sur 2 دونك هنا 2 فوا 1 sur 2 راسين كاري دو اكس. دونك ما درت والو طبقت فقط القاعده موان ها هو عندي 1 sur x. شنو هي الديريفي ديال 1 sur x؟ عاوتاني جيت هنا تلقى ان الديريفي ديال 1 sur x هو موان 1 sur x كاري افيك هاد الموان اللي عندي او الا قلتي ما نزربش عليك نورمالمون ها هي موان 1 sur x كاري. هنا تو سامبلومون درت لا ديريفي ديال 1 sur x وعملتها بين قوسين. لاحظ معايا ان عندي هاد الموان هنا مع هاد الموان هنا هادو غادي يعطيوني اش نعمل سيدي غادي يعطيوني تو سامبلومون هنا 2 غادي تمشي مع 2 الا كان ممكن. هنا غتبقى 1 sur لا راسين كاري دو x وموان مع موان غيعطيني البلوس وغتبقى عندي 1 sur x كاري. دونك ليكزومبل numéro 13 elle est finalisée. Alors, نجيو دابا l'exemple numéro 14 et le dernier في l'exercice 1. بغيت عاوتاني نحسب اش خصني نقول واش عندي مجموع واش عندي فرق. راك عارف اش كاين. دونك هنا عندك حاجه على حاجه والاكس حاضر الفوق وحاضر لتحت. اذا شنو هي النصيحه اللي قلت؟ البسط على المقام. دونك اف بريم تو سامبلومون اش غادي تكون في هذه الحاله؟ غنطبق القاعده. دونك اللي كيلعب الدور ديال البسط غادي نعمل لباباه بارونتيز بريم في المقام عادي موان البسط عادي ولكن فاش مضروب في المقام بريم. دونك سي اون تران دابليكي لا ريغل à la lettre على المقام au carré. دونك x plus 1 à la puissance 2 égal. دابا فين عندي البريم؟ عندي في x carré plus 2. x carré plus 2 فيها بارتيه زائد بارتيه. اذا كل بارتيه بيان سور غنفكر فيها بوحدها بحكم ان بيناتهم البلوس. دونك x carré شنو هي الديريفي ديالها؟ جوج x. درناها شحال مره؟ شي 615 مره واقيلا. الديريفي ديال جوج شنو هي؟ زيرو. دونك ما كاينلاش نصدع راسي بهاد اللعيبات دابا. الديريفي ديال اكس كاري سي 2 اكس الديريفي ديال 2 سي زيرو. اذا النتيجه اللي عطاتني هادي شنو هي؟ 2 اكس. فاش مضروبه 2 اكس في اكس بلس 1 موان هادي دابا عاديه اكس كاري بلس 2 ولكن هنا فين عندي البريم؟ عندي عطيني حاجه زائد حاجه. تصدعش راسي كل حاجه بوحدها. الديريفي ديال اكس هي واحد والديريفي ديال واحد لحقاش عليه بوحدو هو زيرو. دونك هادشي كامل فاش نضرب في واحد ما كاينلاش نكتب واحد. داكوغ ها هي نورمالمون راه دماغي مكتوبه فيه ولكن في الورقه ما كاينلاش لحقاش لو 1 سي ليليمون نوتر ديال الضرب. الضرب العنصر المحايد ديالو اللي كتبتيه ولا ما كتبتيهش سي 1 على اكس بلس 1 لو تو او كاري. ولا ذكرتوا معايا المقام الا كان فيه مربع لا ينشر لان المربع موجب وحنا محتاجين ندرسوا الاشاره. دونك هنا نورمالمون واش ولات ولدي؟ هنا بيان سور غادي نشر 2 اكس في اكس هي 2 اكس كاري 2 اكس فوا 1 سي 2 اكس. الموان عاوتاني نكون فيجيلون رد البال مع لي بارونتيز بيناتهم قبل منهم باردون الموان غيدخل عليهم. دونك سي موان اكس كاري موان 2 الكل بيان سور على اش على اكس بلس 1 الكل اس 2. دونك لاحظ معايا 2 اكس كاري موان اكس كاري جوج من واحد الحاجه موان وحده من ديك الحاجه. دونك بقات لينا وحده من ديك الحاجه اللي هي اكس كاري. 2 اكس ميمكنش تجمع مع 2 دونك نكتب بلس 2 اكس موان 2 الكل على اكس بلس 1 على بويسونس 2. هذه هي اف بريم 12 باردون سي 14 اللي بقات لنا هي الاخرى في ليكزيرسيس. داكوغ نتمنى ان هذا الشيء اللي درنا في لو بروميي اكزيرسيس ديال الكالكول ديال لا فونكسيون ديريفي يكون واضح وباين لحقاش الكالكول ديال لا ديريفي فريمون سي اون كومبيتونس كون دوا ديفلوبي باش نقدروا تكون عندنا حظوظ اننا نديروا ليتود دو فونكسيون. دونك ردوا معايا البال مزيان. لو كالكول ديال لا ديريفي هو اللي كيكون مسؤول على لي فارياسيون ديال اف. ايماجين ان التلميذ ما كيعرفش يكالكول لا ديريفي دونك فين غيوقف التمرين؟ غيوقف قبل ما يبدا. Donc c'est vraiment très important, c'est vraiment primordial. Il faut faire attention. Vous allez avoir un exercice qui va s'afficher. Normalement c'est l'exercice 2, fait 12 exemples. Donc les faits نفس
وفهم وبغى يكون المستقبل ديالو زوين ويجيب نقاط ممتازه. اون فوا يفهم هادشي ويعاود هادشي دو فوا تخوا فوا يدبر روحو يدوز ليكزارسيس 2 كي سخا افيشي يخدم فيه بما بريباريت لا فيديو ديالو. دونك لا بروشين اي باي باي.